بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم خبز. الوغ تبعوا معايا لي زانغريديون. هنا في لاكوف تاع بيتران عندي فارينه، عندي 4 كاس سكر، عندي نص كاس زيت زيتون. هنا تقدروا ترومبلاسيو زيت زيتون بزيت عاديه كيما تحبوا. عندي ان كويير كافي تاع الملح، ديروا 10 غرامات، وعندي 10 غرامات تاع خميره الخبز، ديروا ان كويير سوب ما تكونش بزاف معمره، وعندي نص كاس حليب ونص كاس ماء يكون بيان سور دافي. 10 غرامات تاع خميره الخبز، ونزيد 4 كاس تاع السكر. لي برودوي سيك تاعي نخلطهم، ونحطو نص كاس تاع زيت زيتون. كيما قلت لكم تقدروا ترومبلاسيو زيت زيتون بزيت عاديه. ونحط نص كاس تاع حليب يكون دافي، ونزيد نص كاس تاع ماء، ونزيد هنا ان كويير كافي تاع لا لوفور شيميك تكون بيان معمره. هنا نسيت ما قلتها لكمش مع الاول في لي زانغريديون. هنا نخليه يتعجن واحد 5 دقائق، ومن بعد نحط 10 غرامات تاع الملح. هنا جازو 5 دقائق وهو يتعجن، نحطو لا كويير كافي تاع الملح اللي قلنا 10 غرامات. هنا الفارينه كي تحبي ديري بالكاس، الكاس اللي يرفد 200 حتى 220 مليلتر. كي ديري 400 غرام تاع فارينه ديري 3 كيسان يكونوا معمرين ممسوحين. الوغ دوك هنا نخليه يزيد يتعجن 5 دقائق واحد اخرين، لو تو نخليه يتعجن 10 دقائق. فوالا تعجنوا في البيتران حتى تشوفوها ال سو ديتاش مي باروا. شوفوا لاباط كيفاش تكون. هنا تقدري ميم تعجني بيديك 10 دقائق وانتي تعجني فيها. شوفوا لاباط كيفاش تكون، هي تجي شاده روحها. شوفوا ما تتلاصقش في اليد، وتجي شاده روحها وتجي طريه، وتجي اون بات الاستيكا. فوالا دوك هكذا نحطها تخمر بيان سور، نغطيها وكي تخمر نولو لكم ان شاء الله. هنا نحبط لاباط ديالي، ندير شويه فارينه سور لو بلان دو طرافاي، ما نكثرش هاد لاباط ما تلصقش. هنا نديغازي ما بات. الوغ هنا نقطع لاباط تاعي على زوجه، نديرو دو موديل. ندير شويه فارينه سور لو بلان دو طرافاي. الوغ نبدا نخدم لي كورني دوكا. نحلو لاباط تاعنا، ما نحلوهاش بزاف خشينه، ما نحلوهاش بزاف رقيقه. الفوغ تاعي راني شعلاتو على 180 درجه مئويه. طون دو كويسون كي نشوفهم تحمروا لي من التحت نطفي الفوغ تاعي من التحت، ونشعلوهم من الفوق يزيدوا تحميره من الفوق. ما ياخذوش بزاف الوقت تمتم يطيبوا، خاطش لاباط تاعنا ماشي خشينه بزاف. ما ديروهاش لاباط خشينه باش ما يجيكمش معجنين. هنا لي كورني ديالي نمسحهم شويه بالزيت. فوالا شوفوا هنا نقطع دي بوندولات تاع 1 سنتيمتر. الوغ شوفوا لاباط كيفاش تحلوها، ما تحلوش بزاف خشينه باش ما يجيكمش معجنين. الوغ نبدا هنا ندور ونغلق. هنا شوفوا كي تدوروا تحطوا لاباط شويه فوقها. هنا لازم تحطوا شويه لاباط فوقها باش ما يكونش الفراغ. فوالا ونروح كامل حتى نكمل كاع الكورني ديالي. فوالا كي نلحق هنا الفتحه نزيرها. بيان سور البلاطو تاعي لازم ندير له بابي كويسون.
ملازمش تخلو الفراغ. شوفوا لاباط ملازمش تلحق حتى وين يخلص لو كورني، سينو كي تجيو ديموليوهم ما يجيكمش ساهلين. فوالا، والفتحه توجور نحطها من تحت. فوالا، ونروح هكذا هنا نغلقو شويه ونحط لاباط شويه فوق لاباط، ملازمش تخلو الفراغ، ونروحو ساير داير. فوالا، دوك هكذا نكملهم كامل. الفتحه ديروها من تحت. هنا عندي انا في اونتي درت له شويه حليب، نديرها كاع الجوايه. فوالا، وهنايا نديرو الججلان، نزيد يعطيلو البنه. دوك هكذا البلاطو تاعي ديريكتومون نديرو في الفوق، ونكملو نديرو دوزيام موديل. الوغ شوفوا معايا دوزيام موديل، ندير شويه فارينه سور لو بلان دو طرافاي، ما نكثرش. هنا نقطع دي بوندولات، نقطع على حسب الخبزات اللي حنديرهم. الوغ نبدا في لا بروميير، ما نديرش فارينه. هنا ندير ان بودان، نديرو ان بودان طويله. الوغ شوفوا واش نديرو، لازم ديروا لي بودان تاعكم يكونوا طوال. شوفوا باش يجينا الخبز تاعنا شبابه. ندور الدوره الاولى ونزيد الدوره الثانيه ونزيد الدوره الثالثه، الدوره الاولى نزيد الدوره الثانيه والثالثه، ومن بعد نرفد هادو نحلهم هكذا، نرفد هادو ونجيبهم هنا نلصقهم، نديرو هذا الشكل تاع الخبز. فوالا هكذا ونحطهم في البلاطو تاعي. نديرلو الفارينه. فوالا نتحصلوا على هذا الشكل. شوفوا قد ما ديروه طويل يجيكم شبابه. الوغ الدوره الاولى الثانيه الثالثه والرابعه، ومن بعد نرفد هكذا ونديرو هكذا. شوفوا نتحصلوا على هذا الشكل. فوالا سقموهم مليحه. دوك هنا نباديجوني. هنا كي ديروا لا دوغور هنايا في الفتحه باش تلصقوهم مليحه. هنا تقدروا ديروا من الفوق فخوماج غابي يجيكم بزاف بنين، ولا ديروا الجلجلانه كيما تحبوا. فوالا دوك هكذا لازم نخليهم يتخمروا مليح.
كي يخمروا نطيبهم على 190 درجه مئويه طون دو كويسون مع 10 دقائق حتى 15 دقيقه. الوغ دوك هكذا نخليهم يخمروا. كي نطيب الخبز ديالي نولو لكم ان شاء الله. الوغ شوفوا هنا الخبز تاعنا شد لي طون دو كويسون 15 مينوت. شوفوا 10 دقائق الاولانيين شدتهم خداو تحميره. طفيت الفوغ تاعي، حبط البلاطو تحت، شعلت لهم الفوغ. لازم ياخذوا بيان تحميره. الوغ دوك هكذا غير يخرجوا من الفوغ تحكموا ان طرشون، تشمخوه وتعصروه مليح ونغطيوهم. نخليه دوك هكذا حتى يبرد. كي يبرد ان شاء الله تشوفوه معايا. فوالا دوك هكذا نخليه على جنب. وهنا لي كورني ديالنا شوفوا هما تمتم يطيبوا، ما لازمش تغفلوا عليهم، تقعدوا تعسوهم. شوفوا يجوا بيان محمرين. انا شوفوا غير شفتهم خداو تحميره من تحت، طفيت من تحت، شعلت لهم من الفوق، حبط بيان سور البلاطو لتحت، شعلت لهم من الفوق، خليتهم ياخذوا التحميره. انا خليتهم بالعانيه حتى يبردوا باش نديموليوهم. فوالا بسم الله. انا شوفوا واش ديروا، طعبزوا هنايا، طعبزوا بصبعتيكم يجي فاسيلمون يديمولا. بسم الله. فوالا شوفوا كيفاش يجوا. فوالا شوفوا لي كورني تاعنا يجوا شابين ويجوا بنانه. انا درت زيت زيتون، تقدروا مام ديروا زيت عادي يخرجوا بزاف بنان. فوالا هكذا نزير شويه بالعقل. بسم الله. فوالا يجوا ساهلين باسكو درنا لهم الزيت. بسم الله. فوالا شوفوا وهنا كي تحبوا تفارسيو لي كورني تاعكم ديروا لا فارس اللي تحبوها. انا عطيت لكم لا باز كيفاش تخدموا لي كورني تاعكم بالعجينه. فوالا يجوا كروستيون من برا ويجوا طريين من الداخل. هنا نشوفوا هنا مازال ما بردش بصح معليش نوريه لكم. شوفوا كيفاش يجي، هو مازالو سخونه. شوفوا يجي بزاف طري ويجي خبز هايل. انا نقول لكم يجي بنين ويجي هايل. فوالا تحبوا تاكلوه. شوفوا كيش يجي خفيف. انا نقول لكم يجي بزاف هايل. هنا مازالهم سخونين. شوفوا بسم الله. شوفوا بعجينه وحده خدمنا لي كورني وخدمنا خبيزات هادوما. ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم. يجيكم جديد. على بروشان.